اهلا بيكم في فيديو جديد على قناة توب 5. واللي اول مرة يشوفنا، احنا قناة متخصصة في ترشيحات الافلام والمسلسلات. اشترك فيها وفعل الجرس واستنى كل جديد. ميعادنا النهاردة مع حلقة برضو للمسلسلات، واللي ما شافش حلقاتنا اللي فاتت عن المسلسلات هسيب لكم في وصف الفيديو تحت لينكات لكل الحلقات دي اللي كان التفاعل عليها حلوة جدا. والنهاردة بقى مع نوع مختلف شوية من المسلسلات، وهي المسلسلات الاسبانية، اللي كان لمسلسل البروفيسير او لا كاسا دي بابل عمل شهرة كبيرة جدا للدراما الاسبانية اللي ليها عشاق في كل العالم، عشان اكتر من 400 مليون واحد في العالم بيتكلموا اصلا باللغة الاسبانية، وده اللي بيخلي المسلسلات دي ليها متابعين كتير جدا. احنا النهاردة بقى اخترنا لكم افضل 5 مسلسلات اسبانية تستحق المشاهدة. نوعنا فيهم ما بين الدراما والجريمة والغموض والرومانسي والسيرة الذاتية. حلقة حلوة قوي قوي، ويا رب الاختيارات تعجبكم. ويلا بينا نبدأ حلقة النهاردة. في المركز الخامس معانا أفضل مسلسل أسباني لسنة 2021، وهو مسلسل البريء أو The Innocent. المسلسل جريمة ودراما وغموض، وبيحكي عن الشاب ماتيو فيدال، اللي لما كان سهران في مكان حصل خناقة كبيرة قوي جوه المكان ده مع شباب كتير كانوا موجودين في نفس المكان، واللي لما حصلت جريمة قتل بسبب الخناقة دي لقى ماتيو حياته كلها بتتقلب، لأنه اتحكم عليه في القضية دي بالسجن لمدة 4 سنين عشان يدخل السجن ويقضي هناك العقوبة. وبعد ما يخرج بيحاول بقى يبدأ حياته من جديد، بعد لما اتعرف على واحدة اسمها أوليفيا اللي حبها جدا. وبعد لما اتفقوا على الجواز كان فاكر ان حياته خلاص اخيرا هتقدر ترجع تاني تبقى احسن زي الاول، بس للأسف كل ده بيتغير لما بيجيلهم مكالمة تليفون قلبت كل حياتهم تاني. يا ترى بقى ايه السر ورا المكالمة دي وايه اللي هيحصل لهم؟ كل ده هتعرفوا في احداث المسلسل الروعة ده. ¿Preparado? Te llamas Teo Aguilar. Tú decides qué historia quieres contarle al bebé que esperas. La que te has fabricado o la que intentas ocultar. Olivia no sabe quién eres al 100%. ¿Por qué crees que tú la conoces también a ella? ¿Usted cree en el karma? ¿Y si todo esto no tiene nada que ver con ella, sino contigo? Si has hecho el bien en esta vida o en otra anterior, cogerás cosas buenas, pero si has hecho el mal... Nadie nace sin... ¿Qué es mejor, hacer justicia o asegurarse de que nadie sufra? ¿Vas a ayudarme o no? في المركز الرابع معانا مسلسل دراما رومانسي من إنتاج 2013، وبيعتبر من أجمل المسلسلات الرومانسية الأسبانية، وهو مسلسل فيلفت أو خيط الحب. المسلسل اللي بتدور أحداثه حوالين دار أزياء من أكبر وأرقى دور الأزياء في أسبانيا، وهي دار فيلفت اللي بيديرها ألبرتو. بيحكي المسلسل بقى في أواخر الخمسينات لما بتشهد الدار دي قصة حب ما بين صاحب الدار ألبرتو وبين أنا الخياطة الصغيرة اللي بتشتغل هناك. قصة الحب دي أكيد مش هتبقى محبوبة عند ناس كتير، وأولهم أبو ألبرتو اللي أكيد بيعتبر إن القصة دي تقدر تهد الإمبراطورية الكبيرة اللي هو عملها. يا ترى بقى ألبرتو وأنا هيعملوا إيه في القصة دي؟ وإيه الصراعات اللي مش هتسيبهم في حالهم من كل المنافسين ليهم وحتى من القريبين ليهم وهو أبو ألبرتو؟ كل ده وأكتر هتعرفوا في أحداث المسلسل الروعة ده. في المركز الثالث معانا مسلسل دراما وتشويق روعة من إنتاج 2015. المميز في المسلسل ده وهيخليك تحبه إن أغلبية أبطاله من أبطال مسلسل البروفيسير. والمسلسل اللي معانا هو مسلسل فيس أفيس أو السجينة أو لوكد أب أو هذا ما بناه قلبي. كل دي أسماء المسلسل اللي بيحكي فيه عن ماكارينا، ودي شابة جميلة بتقع في حب مديرها في الشغل كعادة كل الشركات يعني. بس للأسف بقى الحب ده ما عداش عادي كده زي ما اي واحدة بتحب مديرها، لا ده بدل ما القصة تكمل وتحلو معاها بتلاقي نفسها في الاخر داخلة السجن. بسبب ايه بقى؟ بسبب قواضي اختلاس وقواضي تهرب ضريبي، عشان يتحكم عليها بالسجن لمدة 7 سنين. عشان هنا بقى تبدأ احداث المسلسل اللي بتواجه فيه ماكارينا اخطر السجنات في اسبانيا. يا ترى بقى هتتعامل ازاي جوه عالم السجن ده اللي اكيد ما بيرحمش اي حد مستجد؟
يا ترى بقى هتعيش ازاي وهتعمل ايه؟ كل ده هتعرفه في احداث المسلسل الروعة ده. ¿Tú te metes, Bogotá? ¿Eh? Que si te metes. ¿Sabes lo que hace Zulema con las chivatas? Las nota. Mira, hija, toda la vida he intentado enseñarte a diferenciar lo que está bien de lo que está mal. A lo mejor por eso estás aquí. Porque no has tomado una decisión en tu vida. في المركز التاني معانا واحد من أجمل المسلسلات الأسبانية اللي ممكن تتابعها، وهو مسلسل كوكتيل ما بين الدراما والرومانسي والتاريخي والجريمة. والمسلسل اللي معانا هو مسلسل جراند أوتيل اللي من إنتاج 2011، وبتدور أحداث المسلسل في فندق جراند في أسبانيا في أوائل القرن العشرين، وبالظبط بقى في عهد الملك ألفونسو ال13، وبالتحديد سنة 1905 لما بيوصل جوليو عشان يحقق في اختفاء أخته، وده اللي خلاه عشان يحقق في الاختفاء ده يشتغل جرسون جوه الفندق. بس جوليو في الفندق اتعرف على الجميلة الغنية جدا بنت صاحب الفندق عشان يقع في حبها، وتبقى هي الشخص الوحيد اللي هيساعده جوه الفندق عشان يقدر يكتشف سر اختفاء أخته. ده غير إنها كمان هتكشف له أسرار كتير قوي عن الفندق وعن الألغاز العائلية الكبيرة. يا ترى بقى إيه اللي هيحصل جوه الفندق، وهيعرف سر اختفاء أخته ولا لأ؟ كل ده هتعرفه في أحداث المسلسل الروعة ده. Tú no sabes lo que has hecho. Vendrá un inspector de la ciudad especializado en asesinatos. Este era el uniforme de mi hermana. La etiqueta pone su nombre. Juli, esta es la prueba que te hacía falta para ir a la policía. Creo que el vestido de tu hermana formaba parte de un chantaje. No lo sé, pero algo ocurrió esa noche y amenazan con contarlo. No te vas a ir de aquí hasta que me lo devuelvas. Ajá, punta de un cuchillo de oro. Solo se me ocurre un lugar donde pueda haber un cuchillo de oro. في المركز الأول معنا واحد من أجمل وأنجح المسلسلات الأسبانية في التاريخ، وهو مسلسل ناركوس، المسلسل اللي من إنتاج نتفليكس لسنة 2015، وهو مسلسل سيرة ذاتية وجريمة ودراما. بيحكي المسلسل بقى القصة الحقيقية لواحد من أخطر المجرمين في العالم، وهو بابلو اسكوبار. المميز في المسلسل ده إن أول حاجة هتيجي في بالك لما نقول إن إحنا بنتكلم عن مسلسل سيرة ذاتية لملك الكوكايين في العالم، إن أكتر شخص هيتأثر بيه لأحداث المسلسل هو بابلو اسكوبار. إلا إنك في أحداث المسلسل هتتعلق بشخصيات كتير جدا، زي شخصية مثلا ستيف مورفي، عميل وحدة مخدرات اللي كان مهووس بحلم القبض على الإمبراطور اللي بدأ حياته من الصفر لحد ما وصل إنه يبقى أغنى مجرم في التاريخ، اللي كان في آخر أيامه بيحقق أرباح سنوية أكتر من 21 مليون دولار. اسكوبار ده رعب أمريكا كلها وجنن كل وكالات مكافحة المخدرات في العالم كله. يا ترى بقى إيه حكايته وإيه قصة الإمبراطورية بتاعته دي؟ كل ده هتعرفه في أحداث المسلسل الروعة ده اللي يستحق وبكل جدارة يكون هو معانا الأول في حلقة النهاردة. I'm Steve Murphy, drug enforcement agent. What do you do at the United States Embassy? I am in janitorial services. Your embassy must be very clean. You bet your ass it is. This is my partner, Javier Pena, who figured the best way to get inside narco information. Can anybody in this country keep a secret? Everybody works for somebody. They were violent, crazy, and filthy rich. One way or another. لو ترشيحاتنا عجبتكم اعمل لايك للفيديو، سيب لنا رأيك في الكومنتات، ولو لسه مش مشترك في القناة اشترك وفعل الجرس واستنى كل جديد. خلص الكلام، سلام.